شكرا سيدنا الرئيس عبد المجيد تبون، دار خطوة فعاله، خاطر البطالة المجتمع ماشي غير المجتمع الجزائري، كل المجتمعات العربية تعاني هذا المشكل تاع البطالة.